اذا هذا هو الشكل النهائي ديال الحريره ديالنا. الصراحة جات لذيذة وبنينه. نتمنى تجربوا الوصفة وتردوا عليا الاخبار في التعاليق. اذا نتمنى تعجبكم، وكنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم، على التعليقات ديالكم الزوينة واللي كتحفزني نزيد المزيد. اذا كنقول لكم رمضان مبارك كريم، كل عام وانتم بالف خير. اذا خليت لكم لهنا وراحة البال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.